إلى السيد الرئيس محمد شياع، عند طلابة وياك عربية، أريدك نقعد نفصلها تفصال ونعرف شنو لك وشنو لي. أنا الهدولي بيت بحرب الإرهاب، وأنا القاتل على حساب القضية. أمس تعويض بيت الرش على الكحاب، وركبت جمس بيها الكاولية. تعيينات صارت بس للأحباب، حج فلان وجلاب البقية. صلاح الدين كفروا بيها الحساب، حزب ينطح حزب منعول بيه. أهل الديرة رادوا منك انصاب، بلش تهزك عليهم حمية. وإذا تعويض بيتي خرب الحساب، وإذا تعييني جاب لكم بلية، نقرأ الفاتحة ونسد الكتاب ونترحم على البيهم حمية. تحياتي رئيس.